عالسلامة، اسمي يسرا. جيت اليوم باش نعمل لكم فيديو فيت في على ميزاكيزيسيون اللي شريتها من عند نقرا 21. دونك فوالا خديت 3 كتب باش نحكي لكم عليهم بلوتو فيت في. اول كتاب شريته هو خوا دو مو حيدر، بكم كلها حيدر مي بون. انا ديجا كيما قلت لكم قريت قبل الكتاب ليها هو بيردمان. عجبني على الاخر ليستوار، عجبتني الكونسيبسيون ليدي، كل شيء عجبني. المانيير اللي تكتب بها سهله او ميم طون طياره على الاخر. دونك فوالا لقيت الكتاب هذا كخوا في في السيت عند نقرا بانتين. دونك ما سون هيزيتاسيون اخترته. يحكي فيت على مرأة تحط في قضيتها في المان تاع الكرهبة، دوكو يجي فما هكا شكون يضربها ويمشي يسرق لها كرهبتها. تبين الحكايه كوم سي معناها جوست كرهبه تسرقت وكاها، وهي المرا مشات بلا اللي السرق ما فاتش اللي بنتها بيبي في الكرهبه من التالي. دونك بعد 2 موا ولا قداش تعاود تصير نفس الكا نتاع مرا زاده هكاكا وعندها بيبي دو موا بنيه. دونك اوتوماتيكمون ديتكتيف معناها قال معناها il a eu l'idée, le commissaire voilà, le commissaire Jacques Caffrey il a eu l'idée اللي تنجمش تكون حكايه نتاع تيران سيري ولا حاجه. دونك فوالا باش يبداو البيلون تاعهم، باش يبداو يلوجوا وشكون اللي قتل. الكتاب الثاني اللي شريته هو بريتمون طونون دو إيميلي جيفن. هو الكتاب هذا فيت عملوه فيلم كوميدي رومانتيك تحفون، هو محلاه الفيلم. دونك فوالا شريت الكتاب. يحكي على مرأة le jour de ses 30 ans, Rachel fait le bilan, célibataire sans enfant, un boulot déprimant, tant pis. Ce soir, l'heure est à la fête, la tequila coule à flot et Rachel finit la nuit dans les bras d'un garçon charmant. Sauf que l'Apollon en question n'est autre que le fiancé de Darcy, sa meilleure amie, éternelle rivale. Un simple moment d'égarement, mais dans ce cas, pourquoi avoir recommencé? Donc voilà. انا تفرجت في الفيلم مي كيما باش نحكي لكم بعد في فيديو جديده. ما عادش نربط بين الفيلم والكتاب جمله. دونك فوالا انا عجبني الفيلم وان شاء الله زاد يعجبني الكتاب، ونتصور باش يعجبني الكتاب. وحبيت نقول لكم لي الكتاب جديد، عطاني كتاب جديد جمله. فوالا باهي. انسويت خديت كتاب باش نضحك عليه شويه، هو تو سور نو لو ليفر دو فوتر هيستوار دامور ا رامبلير ا دو. ان فيت هو الكتاب هذايا ديجون مش كتاب، تلقاو الكوفرتور هذايا بعد تتقص وتولي كجوك نتاع هكا هذيك فيها. تلقاو معناها دي ديفي. جو te fais un massage, tu sors la poubelle pendant une semaine, je t'invite au resto, aujourd'hui tu fais tout ce que je te dis, c'est toi qui décides, soirée câlin, vacherie ou gâterie selon ton humeur, tu fais la vaisselle ce soir. Donc voilà des défis بينك وبين ton amoureux ولا amoureux في الكامتي حسيلو. تلقاو بعد tout sur moi le livre de votre histoire d'amour à remplir à deux. Ce livre appartient à et voilà. تلقاو فيه des questions à remplir à deux, de la première rencontre à la découverte de l'autre, des sujets qui fâchent au meilleur, qui restent à venir, autant d'éléments qui vous permettront de mieux vous connaître, pour peut-être mieux vous aimer. Un cadeau interactif à offrir sans tarder à votre bien-aimé. Ce livre vous suivra comme un album photo ou une boîte remplie de lettres d'amour. Donc كما في يحكي مانا في دي كيستيون هاو كنت تعمروهم. ثم دي كيستيون مثلا يعمرهم هو ودي كيستيون تعمرهم انتي، وبعد تشوفوا اسكو لي ريبونس كيف لي اسكو تتفكروا لي ديتاي ولا معناها ليدي محلاه عجبتني. كوا تحسها حاجه جديده و فوالا عجبتني الفكره وعجبني الكتاب. دونك شريتو. هذا باش يكون ليستوار دامور بيني انا وماماري. فوالا هذا ما كانوا ميزاكيزيسيون. باهي سامحوني جوست شريت كتاب اخر وينو هو نسيتو. شريتو هذا من السوق بدينار. فوالا دو مارك لوفي او ايتو. لي تام تاعو كامل جديد ماهوش
على الاخر معناها قديم ولا حاجه. يحكي زاد على يسوع دامور بين زوز اشاره استوار دامور بين كوبل باش تصير فازة انهم باش يتفارقوا وديكو باش يعاودوا يتقابلوا صدفة. فوالا دونك باش نشوف شنو باش يصير بيناتهم، علاش باش يتفارقوا، علاش باش يرجعوا، كي اسكو باش يكملوا من بعضهم ولا. دونك فوالا هذايا دو مارك لوفي ما سمعت عليه برشا معناها يشكروا فيه. دونك شو يكون هذا اول ليكتور المارك، اول كتاب عندي الكتاب الوحيد نتاع مارك لوفي اللي عندي. دونك هذا ما كانوا ميزاكيوسيون كهو شي تاع اخر، وان شاء الله باش نحاول نقص في البال نتاعي شويه. قولوا لي كنت نحب نعمل لكم فيديو فيه لي ليفر اللي في البال نتاعي الكل بلا ليغ. كنت تحبوا تشوفوا شنو عندي اللي لازمني نقراه. دونك فوالا وان شاء الله راكم المره الجايه. باي باي.